قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم لسه له 3 شهور ويموت، فبيقابل حبيبته وبينقذها من جوازها المزيف علشان يدوروا على عيلته الحقيقية. فيا ترى يرجعوا لبعض ولا ترجع لجوزها؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ في دار الرعاية خاصة بجميع وقت ما كانت صغيرة، وهي بتشوف ان في اطفال كتيرة بيتبنوا، بس برغم انهم بيعجبوا بيها بس مش بياخدوها خالص. وكانت بتتمنى ان يبقى عندها ام، بس لما فقدت الامل قررت ان هي اللي تبقى ام. وقتها افتكرت كلام جو ليها انها مش هتعرف تكون ام طالما هي ما عندهاش عاطفة من الاول من الاساس. وبتقول وهي بتبكي في انه كان صح، فبيغني لها اغنيه خلاها مبسوطه بقى شويه. وبالفعل بتبدا في انها تغني وبيضحك عليها، وده بيخليها تبكي كتير، بس بيقرر يغني لها الاغنيه اللي عايزاها. وبتتشرط عليه كمان لغايه ما بتنام، وبيتاثروا هما الاتنين وبتفضل تبكي جدا. فنروح ليونغ مع جون في الشارع اللي كله ستات ده لغايه ما بيوصلوا لمكان يناموا فيه سوا، بس بيعرفوا عن الشخص اللي بيحاول يوصل لجو برضه. فيو بيكون معاه وبيعرفه باللي كان بيقوله، وبيفضل يجيله فم من ابوه بس بيقفل في وشه على طول. وبيكون رايح لجو اصلا. فبنروح لجو اللي بيروح يدور على علاج خاصه بيه، وجون بيوديه ليه وبيروح ياخده، وبيصر على ان ياخده وبيروح معاه. وبالفعل بياخده لسوق السمك ده اللي جون بيكون بيحبه جدا. وجو بيستغرب منه، وبيقرر جون ان يمسك ايده وياخده عشان يكون معاه في كل مكان بيروح فيه. وده هو بيحبه علشان بيحسسه في ان فعلا ابوه. وبيروح يدوقوا السمك بيكون عامل ازاي، والكل شايف ان لايق عليهم انهم اهل. فجايمي بتفوق في نص الليل وبتكون بتنادي عليهم بس مش بتلاقي حد خالص، وبتقلق وبتروح تشوف المال وبترتاح انه ما سابهاش، وبتستغرب من نفسها. فجون بيكون بيتفاعل مع الناس بشكل كويس، وبيكون بيجيب مال قليل، وبيتخانق مع اصحاب الاسماك دول، وده بيخلي جو يتدخل ويروح يدافع عنه لغايه ما بيهربوا بالسمك اللي عايزينه على طول. فبيروح يشوي السمك ده وبياكله، وشايف ان حياته كانت مليانه بمغامرات واكيد هو كبر لوحده وبيهون عليه، وده بيأثر في جو جدا. وبيشرب مع جون وبيتكلم على القتال اللي حصل سوا، وانهم كانوا كويسين مع بعض وبيشربوا، في حين ان جميع بتروح تدور في الغابه وبتخاف وبتجري لغايه ما بتقع على طول وبتبكي وهي مصابه كده ومش عارفه هي رايحه فين حتى لو هربت، وبتبكي علشان مش قادره تبعد عنه خالص. فبيعدي الوقت وجون بيكون بيسكر وبيعرفه انه بياخد علاج للسرطان، فلسه له قد ايه، بس ده بيضايق جو علشان هو ملوش يتدخل في حاجه. وجون بيوقفه علشان ممكن يكون هو ابنه بجد ولا يكون ده ورثه منه اصلا، وبيكون قلقان عليه جدا وبيحضنه، وعشان جو ما يتاثرش بيمشي على طول. وجون بيفضل سكران زي ما هو. فنروح ليو اللي بيعمل مساج لسونغ، وده رئيس العصابه وبيعجبه، بس بيروح يتكلم في الفون مع يونغ اللي بيعرف ان جو خطف عروسته جايمي، وبيفتكرها وبيخليه مصدوم جدا. فبيقرر يرن على جوري وبيسالها وهي نايمه اذا كان جو سأل عليه ولا لا، وبيشوف ان جو هو نفس الشخص مع تشي، وبيكون مش مصدق ده. فبيعدي اليوم مع جو اللي بيروح مش بيلاقي جايمي، بس هي بتيجي على طول وبتعرفه انها لسه موجوده وبتبعده عنها بما ان ريحته سمك. فبيعرفها بكل اللي حصل وانه كان مع جون واتخانقوا سوا، وشايف انه بيتصرف بغرابه جدا عشان ما كانش كده، وبيلاحظ في انها متضايقه عشان ما كانوش معاها. وقرر انه يفضل هنا فتره اكبر، وبيروح يخليها تاكل الطعام ده واللي هي بترفضه عشان عندها حساسيه منه، وده علشان هو نسى رغم انهم كانوا مع بعض لمده 3 سنين وبيتخانقوا كعادتهم علشان ما كانوش عايزين يكونوا مع بعض. فبنروح لجون وهو قاعد وبيفكر، وبيخلي هيونغ يفوق. فيو بيكون مع سونغ وبيطعنه علشان يقول له كل حاجه، وبيعرف منه ازاي جو خطط مع يانغ عشان تهرب معاه وبيسرقوا ماله، وبيكون بيعذب فيه حرفيا. فنروح لجون اللي بيكون هيمشي، وبيطلب من جايمي فان حتى لو جو ما كانش ابنه فعاوزه يعتبره يكون ابنه على طول، وبيأثر فيها وعاوز انها تقنعه بده وبيمشي. فيونغ بيكون بيتكلم مع يو وعاوز يوصل لجايمي وهو يكافئه وبيترجى عشان يعرفه. فنروح لجايمي اللي بتفتكر ان جو هو اللي تم بجرحها وقت ما كانت نايمه، وكان حنين عليها كده بس بتفوق نفسها بدل ما تقع في حبه من تاني. فيو بيقرر يروح عشان يشتري مشروب بيه، وهو مع يونغ اللي بيقابله، وبيعرف ان العصابه دول وحشين وبيقتلوا اي حد وعاوزوا يهربوا. ويلاقي جامي وبيبعت ليه معلومات، بس رئيسه بيجوا بياخده على طول وهيونغ بيمشي، وبيلاقي في سونغ اللي بيعرفه ده، وبيلاقي سونغ اللي بيعرفوه، وده علشان هو كانوا في قسم الشرطه مع بعض، وبيكون قلقان منهم وبيجري. هو بيتمنى ان يلاقي عروسته المخطوفه، وبيروح لجون اللي بيجري على طول. فجو بيكون بيحلم وبيتخيل في انه مع ابوه وجايمي وهي مراته وحامل، وبيكون فرحان، بس انا العصابه بيكونوا رايحين في الغابه وعاوزين يوصلوا ليه وسط ما جايمي بتكون شايفاهم، بس بيعرفوها على طول، وعشان كده بتروح تهرب منهم على طول وسط ما يونغ وجون بيكونوا في الغابه وبيدوروا عليها اصلا. فجو بيكون لسه بيحلم وبيتخيل في انها مع يونغ وراحت معاه ومش عاوز انها تسيبه
وتمشي، فبتروح تفوقه وبتعرفوا ان العصابه وصلوا، بس بيلاقوا المال اللي معاه اختفى، وبكده جين هو اللي سرقه اصلا. فالعصابه بيفضلوا يدوروا في الغابه وبيحاولوا يوصلوا وسط ما هم بيكونوا بيهربوا، وفجاه الكل بيشوفهم اصلا، وهيونغ وسونغ بيتقابلوا وشايفين في ان ده مش مصادفه، وشايفين في انهم مع نفس الشخص اللي بيروحوا معاه، وبيروح يسلم عليه وبيهددوا بالابره دي بدل ما يتصاب بالشلل. فبيكونوا بيهربوا وبيجي له انه مش ابوه، وبيفتكر كل حاجه، وبيكون شايف انه نصاب اصلا، وبيقرر يروح ويدور عليه عشان مش هو اللي اتنصب عليه. فبيكون لسه متخدر ومش بيلاقي جيماء اساسا، فبيرن على يو عاوز انه يقابله، بس يسيب يو يمشي، وبيعرفه على مكانه وبيلاقي جون في المكان ده، وبيروح للناس دي اللي عايزين يهربوا، فبيروح يعرفه في انه كان ياخد المال ويزيده وهيرجعه من تاني، وبيحاول يستعطفه، بس ده مش بيدخل على جو خالص، وعشان كده بيعرفه في انه فضل معاه في بيته بفضله وخلاه كويس، وانه ما كانش هيعيش ده خالص، وبيأثر فيه وبيخليه يبكي، بس ده بيخلي جيمي تيجي وتضربه علشان هو ازاي يضحك عليه كده، وان هم اللي خلوه كويس وبتاخده وبتمشي، وبيعرفه في انه بقى كويس عشان معاه شخص يكون جنبه، وانه زي الطفل الصغير، وده بيعصب في جو وبيروح يضرب فيه كتير، وبيفتكر كل اللي حصل وانه كان بيضحك عليه واللي يعمل فيه كده واثر فيه للدرجه دي، وبيضربه وبيبكي، وبيروح يبكي مع جيمي علشان هم حاسين بنفس الاحساس ده. فبتروح تعرف ان ده مش ابوه، وبترتاح وناويه تروح معاه، وبيدوروا، بس بيقول لها في انها تمشي وتعيش حياتها علشان ما عادش حاجه كويسه، وما عادش هيدور، وبيخليها حزينه، وبيجي ماشي بترفض علشان مش لازم يستسلم وهي معاه، علشان هم مالهمش هدف اصلا، وناويه تلاقي ابوه معاه وبتبكي، وعشان كده بيبوسها على طول. وهيونغ بيشوف ده وبيتصدم انها عملت كده، وبيفتكر كلامها وبيبكي اكتر وقلبه بيتكسر، فبيفتكر في ان في كل ميعاد بيكون مرتبك ومش عارف يتصرف ازاي، وانه كل ما يشوف امه بيخاف جدا، والكل بيكون شايف انه مش كويس، وامه بتجيب ستات اللي زيها كده، وان امه مرعبه لاي حد، حتى امه طردتها وراح ليها وشاف انها مختلفه، وكان معاها في حزنها، ومن وقتها واتقرب ليها وكان مبسوط جدا وهو معاها على عكس احساسه في كل مره، وقرر يحميها على طول ويكون قد وعده علشان هو حبها فعلا، وبيبكي لما شافها مع جو وهي بتبوسه، وده بيخليه يروح له ويضربه، وبيروح يحضنها وبيرتاح، وبيتأسفوا لبعض، وجو بيمشي ومش عارف ليه بيورط نفسه عشانها علشان هي مستحقش ده، بس هو بيكون مصر عليها وعاوزهم يكونوا مع بعض، وبيحضنها وبيطمنها، بس بيكون جو بيجري من العصابة وبياخدهم وبيهربوا تحت انظار من جون، وجو بيروح يتفق مع شخص وبيهربوا، وجون بيدافع عنهم وبيتخانق مع العصابة، ويوم صور كل ده اصلا، وكلهم بيتخانقوا وقت ما كانوا هيهربوا، ولما بيحرر القارب بيهرب وبيسيبوه، بس يونغ بيروح وراهم وبينط في البحر وبيكون بيغرق، وبيتخيل في انها بتنقذه وانه معاها، بس في الحقيقه بيكون على الشط ولسه بتخيلها اصلا، وبتكون هي اللي انقذته وماسك رجل جو، وهو مغمى عليه ومش فاهمين هما فين، وبياخدها وبيمشي، وجو بيفوق هنا وبيكون متاثر من قله العلاج، فجيمي بترفض تروح مع يونغ اللي بيرفض يسمع منها اي حاجه، فبيروح يهتم بها اكتر بدل ما تتاذى، وبيكون بيحبها حب كبير، وبتشكره على انه اوفى بوعده، بس هي ما كانتش كده، وبيكون رافض يسمع اي حاجه، وبتعرفه انها مش هتعرف تخلف اطفال، وحاولت تفهمه ده وتصدمه، وبيبكي وبيفرح علشان هي ما كانتش بتكرهه، وهيقول لامه انه مش بيخلف هو والعيب منه، بس هو يفضل معاها بس، وجو بيعرفهم في انهم على جزيره معزوله ولازم حد ينقذهم، فبوم بتكون بترن عليه وهي قلقانه جدا، ولما بتشك في ان انتهاء القلق هيحصل بتحزن جدا، فجو بيتكلم معاها فرحان انها ترجع، وبيفتكر وقت ما قابل سونغ وعرفه انها ضحكت عليه وما يقتلوه عشان كرامته، وناوي يكون معاه على طول، وبيقرر يهرب منهم، وبيعرفها بكل اللي حصل، وبتروح تتضايق عليه، وسط ما هيونغ بيكون خايف وبيجري وبيشوف خناقتهم دي، في حين ان سونغ بيكون بيعذب فيو جدا، وجون بيتراسل مع بوم وعاوزاه يهتم بنفسه وهو متصاب، فجو وهيونغ بيقرروا يتعاونوا سوا علشان يعيشوا، وبيكون متقبل انهم كانوا في علاقه زمان، فهيونغ بيكون بيصطاد السمك وبيتخيل شكله معاه وانه يقتله، بس بيفوق على طول، ولما جو بيستفزه بالكلام هيونغ بيتخانق معاه على طول لغايه ما هي بتيجي وبتوقفهم، فبيروحوا يتجمعوا عشان ياكلوا، وده بدل ما يموتوا من الجوع، وبيفضلوا يضحكوا على العصابه اللي مش موجودين ومحدش عارف مكانهم حاليا، وبيضحكوا على احزانهم، وهيونغ بيتاثر وبيقوم يتكلم مع جو، وبيلاقوا انه بيحب اي حاجه من جيمي، وبيفتكر كل كلامه، بس فجاه بيتاثر وبيغمى عليه وبينزف، وهيونغ بيحاول يفوقه، وبيفتكر وقت ما كان مع عيلته زمان وبيكون بيبكي، بس هيونغ بيحاول يفوقه بالابر دي، ولسه مش بيفوق الا بعد وقت، وبيكون خايف عليه فعلا، وبيعرفه انه هيعيش 3 شهور بس، وبكده مفيش علاج، وبيعرفه بمرضه وبيبكي عليه، وبيكون خايف على صدمه جيمي لما تشوف ده،
وبيتكلم عن علاقته بجيمي اللي جت وقت ما اهله سابوه، فبوم بتصلي عشان ابنها وحفيدها يكون كويس. فيونغ بيلاقي شبكه في فونه، بس جو بيرمي فونه وبيروح ياخد جاي عشان يمشوا، بس هي بترفض تمشي بدونها يونغ وبتأثر فيه وبتخليه يمشي لوحده. فبتفتكر وقت ما كان معاه وهي تعبانه وفي كل مواقفها وكان معاها في كل حاجه، وبتقرر تروح معاه بس يونغ بيوقفها. وفجأة سونغ بيجي وبيحاول قتله، بس بيتخانقوا وبيقعوا وسونغ بيغمى عليه، وجو بيحاول يمشي بس مرضه بيزيد وبيغمى عليه وبيحاول يعافر، وسونغ بيضرب فيه جدا وبيجي يقتله. جاي وهيونغ بيضربوه على طول وبينقذوا جو، بس بيروح يضربوه وبيغمى عليه، بس جاي بتتصاب بالسكينه. وجو وهيونغ بيتضايقوا وبيحزنوا جدا والشرطه بتيجي والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.